السلام عليكم أصدقائي الطلبة. ندوزو لإكزارسيس الثاني ديال الشابيتر الأول ديال الكونطابيليتي أناليتيك. لإكزارسيس دو كيقول l'entreprise Prolec SAR au capital 1,500,000 dirhams organise une comptabilité analytique mensuelle pour le mois de janvier 2002. Le service comptable vous fournit les données suivantes: achat de matières premières, location, publicité, impôts et taxes, etc. Les immobilisations d'entreprise ont une valeur actuelle de 420 dirhams et une durée d'usage de 25 ans. La durée d'origine est la valeur d'origine est 120 000 dirhams, durée de vie 10 ans, amorti linéairement. Les capitaux propres sont rémunérés au taux annuel de 12%. sauf indication contraire la charge est mensuelle. دابا هادي mensuelle، هادي هي قالك راه تريمستريال، يعني غنقسمو على 4. بوبليسيتي mensuelle هادي annuelle غنقسمو على 12، هادي mensuelle هادي غنقسمو على 4، هادي mensuelle. أول سؤال déterminer les charges de la comptabilité générale. عندنا هادو هما لي شارج لي عندنا. achat de matière première، شحال عندنا achat de matière première فيها 197,400. نكتبوها هنايا. مية 197,400. عندنا لوكاسيون اي شارج لوكاتيف، عندنا 7,200. البوبليسيتي عندنا 7,800. امبو اي تاكس عندنا 58,200. ريمينيراسيون دو بيرسونيل 390,000. intérêt des emprunts اللي هما semestriels 18,000. pénalité fiscale 2,500. و l'amortissement خاصنا نحسبوه، ما عطيناش لينا. إلا لاحظتو هنا ما عطيناش لي زامورتيسمون، ولكن قالنا لا فالور دوريجين هي 120,000 درهم و لا دوري دو في هي 10 ans. يعني غادي نديرو هاد 120,000 درهم مقسومة على 10 غتعطينا بارون، مقسومة على 12 غتعطينا بار موا، حيت حنا خصنا هادشي ولكن نديرو انويل. 120,000 درهم سور 10 هنا كتساوي 120,000 درهم سور 10، هادي انويل. دابا عاد باش غادي نديرو المونطون هنايا اكزاكت ديال لو موا. achat de matière première ما قالولنا عليها حتى حاجة، إذا هاد 197,400 راها ديال لو موا. البوبليسيتي قالولنا تريمستريال، إذا غادي هاديك 7,200 غادي نديرو تساوي 7,200 غادي نقسموها على 4. 7,800 غتبقى كيما كانت. 58,200 انويال، إذا خاصنا نقسموها على 12 باش تعطينا المونسويال. هادي ما قالولنا عليها حتى حاجة، إذا المونسويال. هادي سيمستريال، إذا خاصنا نقسموها على 4. 18,000 مقسومة على 4 ولا على 6 سيمستريال. عندنا بينالتي فيسكال ما قالولنا عليها حتى شي حاجة، إذا
غادي نديروها كلها. لامورتيسمون هذا راه انويال، اذا غادي نقسموها على 12. 12000 درهم على 12 راه هي 1000 درهم، كل شهر 1000 درهم. التوتال ديال لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال هو 608 350. عندنا هنايا 197400 1800. هنا واقيلا غلطنا، هاد 58 امبو اي طاكس شحال فيها؟ امبو اي طاكس فيها 58320. 58320. إذا هنايا غادي نديرو 58320 مقسوم على 12. هنا غادي تجينا في لا كونطابيليتي جينيرال التوتال ديال لي شارج ديال لا كونطابيليتي جينيرال هما 608 360. هذا السؤال الأول. السؤال الثاني قالوا لنا ديتيرميني لي شارج سوبليتيف. لي شارج سوبليتيف عندنا جوج، عندنا الريمينيراسيون ديال ليكسبلوطون ديال لو ديريجون و الريمينيراسيون ديال لي كابيتو بروبر. بالنسبه لو ديريجون ما ذاكرين عليه حتى شي حاجه هنايا. لي كابيتو بروبر سون ريمينيري اوتو انويل دو 12%. هما لي كابيتو بروبر هو 1,500,000. اش غادي نديرو؟ انويل هي كتساوي 1,500,000 فوا 0.12. حيت عندنا لو طو هو 12. هذا انويل، اذا مونسيوال غتكون كتساوي 180,000 درهم مقسومة على 12 هي 15,000 درهم. هادو هما لي شارج سوبليتيف. هاد ريمينيراسيون ديال ديريجون ما عندناش، ما داكرين ليها حتى حاجه عليها. هذا السؤال جوج. ندوزو السؤال 3. السؤال 3 ديتيرميني لي شارج نون انكوربورابل. لي شارج نون انكوربورابل هما اللي كيكونوا ما عندهم حتى شي علاقه، كنستحملوهم ولكن ما عندهم حتى شي علاقه مع داك لاكتيفيتي ديالنا. هنا في هاد لو كا كاين عندنا البيناليتي فيها 2500 درهم. قالناش راه ديال العام ولا ديال السيمستر، اذا راه ديال لو مو. لي فري بريليمينير هنا راه ما عندناش، عندنا غير شارج وحده نون انكوربورابل هي 2500. هذا السؤال الثالث. ندوزو للسؤال الرابع déterminer les charges d'usage. Les charges d'usage نهبطو شوية، هادي غلطة. عندنا حنايا لامورتيسمون لينيير. لامورتيسمون لينيير شحال فيه؟ فيه 1000 درهم ديجا حسبناه. و لامورتيسمون اللي خصنا نحسبوه من لا فالور دوزاج مقسومة على لا دوري دوزاج. امورتيسمون دوزاج ولا كنسميوه امورتيسمون ايكونوميك. عندنا
لا فالور اكتويل هي 420 و لا دوغري هي 25 يعني خصنا نديرو كتساوي 420 مقسومة على 25 هادي غتعطينا الانويل. وإلا بغينا المونسويل كيساوي هذا مقسوم على 12 هو 1400 درهم. إذا لا ديفيرونس دانكوربوراسيون هي 1400 ناقص 1000 هي 400. علاش؟ دابا لامورتيسمون لينيير الكونطابيلتي جينيرال شحال حسبات لامورتيسمون؟ حسبات 1000 درهم، ولكن ريالمون راه خصها تكون 1400 يعني خاصنا نزيدو واحد 400 خاصنا نزيدوه. السؤال الخامس قالك déterminer les charges de la comptabilité analytique. Les charges de la comptabilité analytique كيساويو كما كتقول لنا القاعدة. ها هي القاعدة. charge de la comptabilité analytique كيساويو charge de la comptabilité générale. نبداو بهم من الأولين. charge de la comptabilité générale هما هادو 608 360 608 360 ياك ناقص لي شارج نون انكوربورابل غادي نديرو موان لي شارج نون انكوربورابل هما هادو 2500 درهم. من بعد زائد لي شارج سوبليتيف لي شارج سوبليتيف شحال عندنا 15000 غادي نزيدو 15000 ومن بعد بليس او موان شارج كالكولي هي تشارج دوزاج اللي حسبنا عندنا خصنا نزيدو حيت لقينا بان لا كونطابيليتي اناليتيك دارت غير 1000 درهم و الكونطابيليتي جينيرال دارت غير 1000 درهم الور كونطابيليتي اناليتيك خرجت 1400 يعني خاصنا نزيدو 400. هادي هي لا فورمول اللي عندنا في الكور. اذا ندير اونطري غتعطينا لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك هما 621260. لي زيكزارسيس دو براتيك ساهلين ما فيهمش شي حاجه اللي صعيبه. مازال غادي ندوزو لدوطر شوز اللي غيكون فيهم شويه ديال الخدمه ان شاء الله. كنتمنى تكونوا فهمتوا لا كونطابيليتي اناليتيك راه ساهله غتفاليداو ان شاء الله بواحد النقطه ممتازه ان شاء الله. تبعوا مع لي فيديو مازال غادي نخدموا دوطر شابيتر. ديروا ابوني في لاشين وتبعوا لي فيديو ان شاء الله غادي تفاليديو هاد الموديل ديالكم. دمتم في رعاية الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.